السلام عليكم الخوت. في هذا الفيديو غادي نشوفوا الرواتب ديال اللاعبين المنتخب المغربي. تحية لأي واحد بعدا كيقول أن عارف بأن الفلوس كاينين في كرة، فاللاعبين كيتخلصوا بزاف. نقدر نقولوا بأن دولة صغيرة تقدر كتصرف قل من داكشي اللي كيشدوه اللاعبين الكبار. دونك هادشي اللي كاين هاد الخوت. نبداو باللاعب الاول. اول حاجه ما تنساش واحد سبسكرايب واللايك الا عجبك الفيديو. دونك نبداو. اذا نبداو الخوت باول لاعب اللي هو سفيان بوفال. سفيان بوفال كيتقاضى في الشهريه ديالو 150 مليون سنتيم. اللهم بارك الخوت. 150 مليون سنتيم راه الا كتشدها في الشهر راه ما يخصك تا خير. راه لا اله الا الله. الله يزيدو الخوت. حنا ما حاسدين حد. حنا فقط كنقولوا داكشي كيشدو اللاعبين. نمشيو لسيس. رومان سيس كيشد 74 مليون سنتيم شهريا حتى هو الله يزيدو. دونك 74 ولا 150 راه ما كيبان والو قدام اللاعبين الاخرين. دونك خاصك تعرف بان الكره شبعانه فلوس ديال بصح. ندوزو للاعب اخر اللي هو اشرف داري. اشرف داري 250 مليون سنتيم شهريا. اللهم بارك. يقدر يشوفوا الناس يقولوا بان علاش اشرف طاري كيشد اكثر من سيس، بحيث ان اشرف طاري مشى للدوري الفرنسي الان وهو لاعب صغير. داكشي علاش باقي العاطي يعطي. دونك اللهم بارك والله يزيدو. والان دوزو الخوت للساطي عبد الرزاق حمد الله. 416 مليون سنتيم شهريا. اللهم بارك. كنا كنعرفوا بان عبد الرزاق حمد الله كيلعب مع الاتحاد السعودي. السعوديه بيان سور راه كتخلص مزيان. يبان لكم غير البلان في سواء رونالدو سواء نيمار. الان السعوديه تقدر غاديه في واحد النيفو اللي يقدر يكون عندها احسن دوري في العالم في الاعوام الجايه ان شاء الله. بالنسبه ليوسف النصيري. يوسف النصيري 250 مليون سنتيم شهريا. يوسف النصيري من احسن المهاجمين تقريبا اللي دازوا في المنتخب المغربي. دونك يوسف النصيري كان من بين احسن اللاعبين اللي دازوا في المنتخب المغربي. ندوزو على الخوت الزلزولي 40 مليون سنتيم شهريا. كان كيلعب مع البارسا. طو إعارة. عنده مستقبل جد رائع مع المنتخب، سواء مع المنتخب سواء مع الفريق ديالو. الزلزولي غادي يكون ناضي ان شاء الله. وندوزو الخوت الامين حارث. كيشد في الدوري ديالو 291 مليون سنتيم شهريا. اللهم بارك. تقريبا هذا اكبر مبلغ وصلنا ليه تقريبا حتى الان. اللهم بارك الله يزيدو. امين حارث واحد الموهبه اللي صاعده حتى هو. غادي ندوزو ياسين بونو 133 مليون سنتيم شهريا. ياسين بونو راه عملاق من عمالقه الحراسه، من احسن حراس اللي دازو في المنتخب المغربي. صراحه ياسين بونو عطى الكثير سواء في كاس العالم. لياميق 31 مليون سنتيم شهريا. لياميق مدافع رائع. شفناه في كاس العالم عطى اكثر من جهده. ما خلاش لرونالدو منين يدوز. نيف اكرد حتى هو 180 مليون سنتيم. كان هو مدافع اللي رائع، ناضي بما تحمله الكلمه. دونك نيفا قرد من احسن اللاعبين تا هو اللي دازو في المنتخب. خفيف، مدافع رائع. ندوزو اللاعب أوناحي 75 مليون سنتيم شهريا. كيلعب في الدوري الفرنسي مع مارسيليا. نقدروا نقولوا بانه القبض النابض للمنتخب المغربي. ما كانش في الناحيه كتبان بلاصتو كبيره بزاف. ما نساوش انه هو من احسن تقريبا اللاعبين اللي لعبوا في هذا المونديال هذا. ندوزو الزياش راه غني عن التعريف. 508 مليون سنتيم شهريا. اللهم بارك وزيد في ذلك. زياش تقريبا تخلى على المنتخب الهولندي باش يختار المنتخب المغربي.
من احسن اللاعبين اللي دازوا في المنتخب المغربي. فكنتمنوا ليه كامل التوفيق. اشرف حكيمي 816 مليون سنتيم شهريا. نقدروا نقولوا بان اشرف حكيمي الان كيتعتبر احسن ظهير ايمن في العالم كاع. علاش لا؟ كيلعب مع باريس سان جيرمان، احسن ظهير ايمن تقريبا في العالم لحد الان. تتميز بالسرعه، ومازال هذا المبلغ هذا يقدر يزيد بزاف، حيت انه جميع الفرق والانديه حاطين عليه العين. نمشيو لأمرابط 116 مليون سنتيم شهريا. أمرابط من بين أحسن وسط تقريبا في المنتخب المغربي. وغادي ندوزو الخوت المحمدي 125 مليون سنتيم شهريا، من بين احسن الحراس تا هو اللي دازو في المنتخب المغربي. نهار بغاه المنتخب المغربي ما فكرش مزيان واختار المنتخب. ندوزو المزراوي لاعب بايرن ميونخ 666 مليون سنتيم شهريا، من بين احسن مدافعين في الدوري الانجليزي مع البايرن ميونخ. صراحه اللاعب قدم الكثير سواء في المونديال سواء مع الفريق ديالو. غادي نمشيو للخوت البوخلال 85 مليون سنتيم شهريا. بوخلال كيلعب في الدوري البلجيكي على ما اعتقد، و 85 مليون سنتيم راه مبلغ اللي كبير بزاف بحكم مقارنه بالصاليرات ديال الدوري المغربي. راه لا يقارن. 85 مليون سنتيم راه شي حاجه بزاف، وفي الشهر دونك العام بقى يطلع لك بكثر. عندنا بلهندا 325 مليون سنتيم شهريا. بلهندا ما بقاش كيعيط عليه الركراكي المنتخب بحكم انه ما قنعوش باللعب ديالو. الركراكي جاب واحد الفكر خاص. هادشي اللي كاين الخوت. المهم اللي كيعجبو بلهندا يقولها لنا في التعليقات. عندنا رأس الحربة واللي هو الركراكي 60 مليون سنتيم شهريا، ودابا ملي وصلوا التومي فينال ديال كاس العالم تزاد الصالير ديالو بزاف، تقريبا 150 مليون شهريا. شوفوا لنا الخوت شنو بان لكم في هذا المنتخب، واش يقدر يدي كاس افريقيا رغم انه كاين منتخبات اللي صعاب بزاف بحال مصر بحال تونس، كاين جنوب افريقيا نيجيريا سنغال، دونك كاين كاميرون حتى هي ما نساوهاش. دونك كاين فروق اللي صعيبه بزاف ونقدروا نطيحوا معاهم. ما نساوش ان الشمتة ديال الكاس اللي داز مع البنين، تشمتنا مع تنزانيا. دونك كنتمناو من الفريق يدير واحد المجهود خصوصا ان عندنا عناصر اللي كبيره بزاف. كنهضروا على حكيمي، كنهضروا على حكيم زياش، على بونو. دونك كنتمناو انهم يديروا واحد المجهود، وكنتمنوا الخوت ديروا لنا واحد الاشتراك واللايك الا عجبكم الفيديو باش يوصلكم الفيديو.